Hello, Assalamu alaikum. وعليكم السلام. How are you? Good. Okay, say أعوذ بالله بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. said Surah Al-Ikhlas. والإخلاص إن الإنسان لفي قل خسر. هو الله قل هو الله أحد الله الصمد لم الله الصمد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الكوثر. إن الإنسان لفي إنا خسر. أعطينا إنا أعطينا الكوثر فصل لربك وانحر. إن إنه كان إن لفي. شانئك إن شانئك هو والأبتر. الأبتر. إنا إنا أعطينا. إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصل لي فصل لي. فصل لي فصل لي ربك ربك وانحر وانهر. إن إنه إن شانئك إن شانئك هو الأبتر. هو الأبتر. Okay, now recite Surah Al-Asr. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Surah Al-Nasr. النصر والنصر إن. If you don't know, so you say me, I don't know. أوكي. فإذا جاء إذا جاء نصر الله نصر الله والفتح والفتح ورأيت الناس ورأيت الناس يدخلون يدخلون في دين الله في hello hello هلو. ورأيت الناس ورأيت الناس يدخلون يدخلون في دين الله في دين الله أفواجا أفواجا. فسبح سبح بحمد ربك وحمد ربك بحمد ربك بحمد ربك واستغفر
فاستغفر إنه إنه كان كان توابا توابا إذا جاء إذا جاء نصر الله نصر الله نصر الله والفتح والفتح ورأيت الناس ورأيت الناس يدخلون يدخلون في دين الله في دين الله أفواجا واجا فسبح بصبر بحمد ربك وبحمد ربك واستغفر مستغفر. Teacher, yeah. this one is for you because you're the best teacher. Okay. إنه إنه كان كان توابا. توابا. Tell me dua for sleeping. اللهم باسمك أموت وأحيا. Dua for waking up. الحمد لله الذي أحيانا. أحيانا بعدما ماتنا وإليه النشور. Dua for eating. بسم الله وعلى بركته. بسم الله أوله وآخره. Dua for after eating. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. Dua for drinking milk. Drinking milk. Teacher, I forgot that. Allahumma اللهم barik lana بارك لنا فيه وزدنا minhu. منه. Allahumma barik اللهم بارك lana لنا fihi فيه wazidna وزدنا minhu. منه. Let me first kalima. فالكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. Meaning There is no God except Allah. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him, Allah's messenger. second. أشهد أن Ashhadu أشهد أن لا إله إلا الله محمد wahdahu وحده لا شريك له. wa ashhadu anna أشهد أن محمدا عبده ورسوله. repeat again. Ashhadu an la ilaha أشهد أن لا إله إلا الله محمد no رسول illallahu wahdahu وحده لا شريك له. wa ashhadu anna أشهد أن Muhammadan محمدا عبده wa rasuluhu. ورسوله. Read the third kalima. Say subhanallahi سبحان الله walhamdulillahi والحمد لله wa la ilaha ولا إله illallahu إلا الله wallahu akbar والله أكبر. wa la hawla ولا حول wa la quwwata ولا قوة illa billah إلا بالله العلي al-aliyyil azim. العظيم. Teacher, al-aliyyil azim.
العلي العظيم. Teacher. العلي العلي العظيم. العظيم. مم. العلي العظيم. العلي العظيم. العلي العظيم. العظيم عظيم. عظيم. مم. Start After from- this, are we going to learn a new qaida lesson? Yeah. I start. أرشد أنا محمد Start عبده the قاعدة ورسوله. lesson. I'm gonna teach you something. No, you're eating. No. Hmm? حمزة فتحة با فتحة با عبا دال دبل فتحة دن عبدا وقفا عبدا. Next one. حمزة فتحة حا فتحة أحا دال دبل ضمة أحدا Dal. Look at the dal. دال دبل ضمة Dal double dhamma. أحدا Hmm. وقفا أحد أحد. أحد Hmm. وقفا أحد. Next one. همزة فتحة قاف فتحة ق أخو ذال فتحة ذا أخذ وقفا أخو وقفا. وقفا أخذ أخذ. أخذ. Next one. همزة فتحة ذا كسرة ذي ذا أذي الكسرة. ذا الكسرة ذي أذي Hmm. نون فتحة أذينا وقفا أذن. Okay. همزة Next one. ميم فتحة ما أنا را فتحة أمر وقفا أمر. Okay, this one. همزة فتحة نون ألف فتحة أنا Okay, now this one. با فتحة با قا قشقي بخي لام فتحة لا بخل وقفا بخل با فتحة با را فتحة را برا را فتحة را برا تا دبا كسرة بررة وقفا بررا. Very good. Next. جيم فتحة جا عين فتحة جع لام فتحة لا جعل وقفا جعل. جيم فتحة جا ميم فتحة ما جمع عين فتحة جمع وقفا جمع. حا فتحة سين فتحة س حسا ألف What's the last one. letter? دال فتحة د حسد وقفا حسد. Repeat again. حا فتحة سين فتحة س حسا دال دبل ضمة Dal دال دبل فتحة دن is أحدا double فتحة. فتحة دال فتحة. دال فتحة د Hmm. أحدا. Look at the first letter. حا فتحة Hmm. سين فتحة س Random. Hmm. حسا. حسد Then دال فتحة حسد وقفا حسد. next one. ها فتحة شين فتحة حسا
را فتحة را حشرة وقف حشر Okay, now this one. قاف فتحة قو شين قشطة شي قشي يا فتحة يا خشي يا وقفا كشي Okay, this one. قاف فتحة قو ألف لام فتحة لا قال قاف فتحة قو قلق وقفا قلق The last one. قاتم لام قصري كلي قاف فتحة قا كلي قا وقفا كلي كلي علق. كلي Next. ذا فتحة ذا كاف فتحة كا ذكر وترى ذكر وقفا ذكر Word. Next. را فتحة را فا فتحة فا رفع عين فتحة رفع وقفا رفع را Okay, this one. را فتحة را قاف فتحة قا رقة با فتحة با رقبة No, look وصاد at the last letter. قصرة رقبة وقفا رقبة. Next. Oh, I forgot this Look at the one. first letter. سين دم سو Hmm? را دم سو را ضمة. را دم را سو ضمة sound is را ضمة رو. را دم رو سورو. سورو Now look at the last letter. را double ضمة رن. را دبل دم رن سرور. سرور وقفا. وقفا سرور. سرور سين ضمة سو. سين دم سو را ضمة رو. را دم رو سورو. سورو را double ضمة رن. را دبل دم رن سرور. سرور وقفا. سرور. سرور سين ضمة سو. سين دم سو را ضمة رو. را دم رو سورو. سرو را double ضمة رن. را دبل دم رن سرور. سرور وقفا. وقفا. وقفا سرور. سرور سين ضمة سو. سين دم سو را ضمة رو. را دم رو سورو. سرور را double ضمة رن. را دبل دم رن سرور. سرور وقفا. فن سرور. سرور سرور. Zane's even saying it. سرور سين فتحة سا. سين فتحة سا. Zane's even فا saying it. فتحة فا. فا فتحة فا. سافا. سفا. را فتحة را. را فتحة را. زين. سافر. Yeah. سفر. تا دبل كسرة. تا دبل كسرة. سفرة. وقفا. فن سفرة. سفر. High five, buddy.
سين ضمة سو سين ضمة سو را ضمة رو را ضمة رو سورو سورو را دبل ضمة رون را ضمة رون سرور سرور وقفا وقفا سرور سرور Zane's even saying it. سين فتحة سا سين فتحة سا فا فتحة فا فا فتحة فا كفا كفا را فتحة را را فتحة را سفر سفر تا دبل كسرة هذا بكسرة سفرة سفرة وقفا وقفا سفرة سفرة teacher يا Zane's even saying it. سين ومسو سين ضمة سو را ضمارو سورو سورو را دبل ضمارون را دبل ضمارون Teacher, I want to give you something. Teacher, I want to give you something. No, he doesn't want to. I want to. سرور repeat it سرور وقفا سرور سرور سين فتحة سا سين فتحة سا فا فتحة فا فا فتحة فا سفا سفا را فتحة را را فتحة را سفر سفر تا دبل كسرة كسرة سفرة سفرات وقفا وقفا سفرة سفرة Yeah, you should memorize till here, okay? Okay. Okay, is it enough for today? Yeah. Assalamu alaikum. Bye bye. Walaikum salam, bye.